حلقة اليوم بعون الله حول كيفية استبدال أو تغيير بخاخات الديزل أي les injecteurs ديزل لمحرك مرسيدس بنز OM 651. المصطلح العلمي لهذه البخاخات يطلق عليه اسم Piésion Jecteur و c'est une nouvelle technique de Comorale de la deuxième génération de Delphi. أولا نقوم بنزع غطاء المحرك ثم كونيكتور كابتور دابغاكان. من بعد نقوم بالتحييد ديال لي زاغراف ديال لانستالاسيون ديال لي زانجكتور. بعد ذلك نقوم بنزع سيركليبس ميتاليك أو داك الفغان ميتاليك اللي كيقبط لينا الكونيكتور ديال لانجكتور. حيدو الكونيكتور د لانجكتور كما هو مبين. نقومو بالإبعاد ديال لانستالاسيون ديال لي زانجكتور ونوضعوها في الخلف د المحرك، ثم نبدأ بفك لي تيوتري هوت بريسيون من لابارتي لي زانجكتور ثم من لابارتي ديال لوغال. ونوضعو لي بوشون بلاستيك في لابارتي ديال لي سورتي ديال لاغال و لي زانجكتور حفاظا على النظافة ديال السيركوي ديال لانجكسيون. بعد ذلك نفكو لي بولون دو فيكساسيون ديال لي زانجكتور، وبهاد الطريقة هادي كما هو مبين في الصورة نحاولو نستراكتيريو نقلعو لانجكتور دون الحاجة لمعدات خاصة. نحاولو نتأكدو من داك الكرو اللي في الكراس اللي كيدخل فيه البولون ديال فيكساسيون ديال لانجكتور واش باقي في المكان الصحيح ديالو، وبنفس الطريقة نقلعو باقي لي زانجكتور ونحاولو نوضعو عليهم أرقام كدل على المكان اللي كانوا فيه من قبل. هذا هو الكيت ديال لي زانجكتور دوريجين اللي كتبيعهم مرسيدس. لي زانجكتور، لي بولون دو فيكساسيون، لي تيو هوت بريسيون، وغادي نحتاجو اون بروس ميتاليك غوندي باش نيطويو بها و لي غونديل ديطونشيتي. نبداو بعملية تنظيف الأماكن ديال لي زانجكتور من خلال ديك لا بروس ميتاليك غوندي كما هو مبين. من بعد غنستخدمو هاد لاكريس هدايا ونكريسيو فقط هاديك لابارتي اللي مشار إليها بالسهم كما هو مبين في الصورة. بعد ذلك نحيدو لا بروتيكسيون بلاستيك ديال اللوني ديال لانجكتور ونحاولو نركبو لا غونديل دو كويفر غونديل ديطونشيتي ونقومو بالإدخال ديال لانجكتور في المكان المخصص ليلو. ونفس الطريقة بالنسبة لباقي لي زانجكتور، ونوضعو لي بولون ديال فيكساسيون الجداد. إذا كانوا القدامين باقين في حالة جيدة لا بأس بالاستعمال ديالهم، ثم نركبو لي تيوتري دو هوت بريسيون. بعد ذلك يأتي الدور ديال السيراج لي بولون دو فيكساسيون لي زانجكتور. الكوبل دو سيراج مبين من تحت 15 نيوتن متر بالديناموميتريك. من بعد كنقومو بواحد 4 دورة، يعني واحد الزاوية 90 دوغري 2 مرات كنزيدوهم، وبواسطة مسطرة أو من خلال أداة حديدية مستقيمة كنوضعوها فوق لي زانجكتور باش كنشوفو واش هما في مستوى واحد. بعد ذلك نحاولو نزيرو لي كوندويت هوت بريسيون كوبل دو سيراج 7 نيوتن متر بالديناموميتريك من لا بارتي دو غال
ثم بعد ذلك من الجهة ديال لي زانجيكتور الكوبل دو سيغاج اللي غادي يكون مطبق هو 33 نيوتن متر. غنوضع واحد علامة إكس بواسطة قلم على هاد لاتيكيت اللي كاينة في الكاش كيلاس، لأن تحتوي على لي سيريات لي كود لي زانجيكتور اللي كيخرجو أوريجينال مع الموتور، لأنهم ميبقاوش صالحين لأننا بدلناهم بآخرين جدادين. بعدها غادي ندوزو للمرحلة ديال كوداج دي زانجيكتور بواسطة جهاز ستار دياغنوستيك الخاص بالمرسيدس. من خلال هداك لوتيل سبيسيال اللي هو ليكتور دو كود بار كنقراو لي كود بار لي كود لي سيريال دو كود اللي موجودين في لابارتي هوت ديال الانجيكتور اللي اوتوماتيكمون كيدخلوا في لابليكاسيون ديال الكوداج ديال ستار دياغنوستيك كما كتلاحظوا، ونتبعوا التعليمات ولي زانستركسيون ديال الجهاز لإتمام المهمة. بالنسبة للأشخاص اللي ما عندهمش ستار دياغنوستيك، مثلا عندهم KTS ديال بوش أو لانش أو ديلفي أو تيكسا أو باقي أجهزة التشخيص، ممكن يدخلوا لي سيريال كود بطريقة مانيويل من خلال الكتابة ديالها بالكلافي. كذلك الناس اللي عندهم ستار دياغنوستيك وما عندهمش هاد ليكتور ديال لي كود بار غيدخلوها بطريقة مانيويل، يحاولوا يكتبوا ديك لي سيريال ديك الأرقام بواسطة الكلافي، يتبعوا التعليمات ديال الأجهزة ديالهم إلى غاية يكملوا لادابتاسيون والكوداج ديال لي زانجيكتور. إخوان ردوا بالكم، حاولوا ما ديبرونشيوش لي كونيكتور ديال لي زانجيكتور أو تيستيو لي كابل أثناء اشتغال المحرك، لأن لا طونسيون كيوصل حتى ل 250 فولت، الشيء اللي ممكن يؤدي إلى الوفاة لا سمح الله. في النهاية ما بقى لك غير تشغل المحرك وتأسيي السيارة. لا تنسى ذكر الله، الصلاة على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله.